خبر عاجل وقرار غير مسبوق في هذه العواشر. الحكومة كتخرج بلاغ طارئ وإجراءات استثنائية لعيد الأضحى باش تعتق القدرة الشرائية ديال المواطن البسيط اللي قهروا الغلاء والجفاف. فشنية هاد الإجراءات اللي غتقلب الموازين هاد العيد؟ هاد الإجراءات جات باش تضرب عصفورين بحجر واحد. الحكومة قررت تضخ سيولة مالية كبيرة في السوق وتصرف كاع المعاشات بشكل استثنائي ومبكر قبل ما يوصل العيد. وماشي غير هادشي، كاين قرار بتسقيف الأسعار ودعم الأغنام المستوردة باش يقطعوا الطريق على السماسرة والشناقة اللي كيستغلوا الفرصة. ولكن شكون هما الناس اللي غيستافدوا بالضبط من هاد الفلوس ديال المعاشات؟ هاد القرار ديال صرف المعاشات غيستافدوا منه كتر من 3 مليون متقاعد من الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي والصندوق المغربي للتقاعد، خصوصا أرباب الأسر والناس اللي فايتين 45 عام. الهدف هو يعطيوهم الفلوس بكري باش يشريو الحولي ويغطيو مصاريف العيد. وكالات بريد المغرب غتكون مجندة لهذا الشيء باش الناس ما تضطرش تاخذ الكريديات وتزيد تغرق. ايوا وهذا الدعم ديال الحولي المستورد شحال قيمته وكيفاش غيستفد منه المواطن؟ القيمة ديال هذا الدعم حددتها الحكومة في 500 درهم لكل راس ديال الغنم مستورد. الغاية القصوى من هذا الشيء هي يخلقوا توازن في السوق وينقصوا الضغط على الجيب ديال المواطن، حيث كاين تخوف كبير من أن الحولي البلدي يشعل في الثمن بسبب توالي سنوات الجفاف. وهذا الشيء غيعاون بزاف الشباب اللي يلا بادين حياتهم والآباء. لكن كيفاش نقدروا نلخصوا هذه الخطة الحكومية كاملة والأهداف ديالها الاستراتيجية؟ الخطة باينة مقسمة لجوج حوايج. من جهة دعم الأغنام ب500 درهم للراس باش يكسروا الاحتكار ويعوضوا النقص اللي داروا الجفاف، وهذا الشيء موجه للشباب العامل وعموم المستهلكين. ومن جهة أخرى صرف المعاشات قبل نهار 20 في الشهر ل3 مليون متقاعد باش يمنعوهم يمشيوا القروض الاستهلاك. ولكن واش الشارع المغربي راضي على هذا الشيء؟ وشنو كيقولوا الناس في المقاهي؟ ملي كنهبطوا للشارع ونسمعوا نبض المقاهي كنلقاو باللي كاين حالة ديال الارتياح الملحوظ وفرحة بقرار تقديم المعاشات، والناس كيعتبروه طوق نجاة غيفك ليهم وحلة العيد. ولكن في الجهة المقابلة كاين تخوف وانتقادات استباقية كبيرة على قضية تسقيف الأسعار. الناس ما متيقاش واش هادشي غيطبق بصح في الأسواق الكبرى. فشنا هو أكبر هاجس كيخاف منه المواطن البسيط اليوم؟ أكبر هاجس اليوم هو الشناكة. داكشي علاش المواطن كيسول راسو واش هاد الحول المستورد والمدعم غيوصل بصح للدرويش ولا كبار الشناكة غيحتكروه ويبيعوه لينا بالثمن اللي بغاو. حيت كاين فرق كبير بين البلاغات الورقية وبين الواقع المر اللي كيعيشه المواطن في الأسواق. إذن شنو هو الحل؟ وشنو كيطالب الشارع باش تنجح هاد الإجراءات وما تمشيش في مهب الريح؟ المطلب ديال الشارع واضح وما فيش جوج كلمات. خاص لجان مراقبة صارمة تهبط للميدان وتدور في كاع أسواق المملكة، حيث النجاح ديال هاد التدابير الاستثنائية راهين بحماية المواطن من المضاربة ديال الشناقة. وما خاصناش نكتفيو غير بالبلاغات الحكومية وصافي. مشاهدينا الكرام، شنو رأيكم في هاد الإجراءات؟ واش غتعتق الدرويش هاد العيد؟ خليو لينا الآراء ديالكم في التعاليق، وما تنسوش تدعموا قناتكم شوف طولك بالاشتراك وتفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد.